بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. احنا النهاردة بنتابع نتائج مركبات مصنع أجرهوم للكيماويات والأسمدة ومركبات أليكسكيم للمبيدات والأسمدة على محصول الفول. وطبعا بنشوف ايه تاريخ المعاملات. أولا مع بداية عمر النبات تم التعامل بمركب الأجري مينرال والألفا جرو لتحسين النمو الخضري وزيادة الاستطالة والتفريع في النبات. ثم بعد ذلك تم التعامل بمركب البوتافوسفور والألفا جرو لزيادة التفريع وزيادة دفع التزهير والحصول على أعلى نسب تزهير دون توجيه النبات للنمو الخضري. ثم بعد ذلك تم معاملة النبات بمركب الأجريكال سوبور ومركب الأجري ترانس للحصول على أعلى نسب عقد وثبات ممكنة. ثم بعد ذلك تم توالي رش مركبات التحجيم أجري بوتاسيوم تحجيم، تمام، ومركب الألفا جرو مع مركب الأجري جبرولي. اداني كالتالي. ده اللي هنشوفه على النبات دلوقتي، الرص والتحجيم والفول. ده نتائج من أرض الواقع، النبات من القمة للقاع، وده نتائج الشغل بالنسبة للأرض. إن شاء الله عز وجل نكون عند حسن ظن المزارعين، وربنا يوفقنا اللي فيه الخير والإنتاج إن شاء الله عز وجل. الملاحظات العامة في الأرض هنا: غزارة الإنتاج، النمو الخضري وكثافته في الأرض، زيادة معدل النمو الخضري مع زيادة التحجيم في نفس الوقت، تمام، وفي نفس الوقت في توحيد في التحجيم في الأرض. إن شاء الله دمتم موفقين، وإن شاء الله عز وجل نكون عند حسن ظنكم جميعا. السلام عليكم.